في آخر حوالي 200 سنة في أكتر من 100 سفينة طيارة ومئات من الناس اختفوا في بقعة صغيرة على كوكب الأرض، وهي مثلث برمودا. ده غير ان العلماء والباحثين لما كانوا بيحاولوا يروحوا ويكتشفوا بنفسهم ايه السبب الغريب ورا اختفاء الناس دي، ما كناش بنلاقي ليهم اي اثر بعدين. والفكره بتاعت مثلث برمودا والخوف منه انتشر اكتر بين الناس بمساهمه طبعا اعداد كبيره من الكتب والافلام اللي كانت بتثبت ان في حاجه غريبه في مثلث برمودا، واللي كانوا برضه بيسموه بمثلث الشيطان. وفي الفيديو ده هنكتشف مع بعض اللغز الحقيقي ورا مثلث برمودا واللي اثار فضولك وفضول كتير قوي من الناس. فما تنساش تعمل لايك وخلينا نبدا. مبدئيا مثلث برمودا تعتبر منطقه مائيه في الشمال الاطلسي، واللي بتمتد من ميامي لسان خوان لبرمودا. والقصص ابتدت تنتشر على مثلث برمودا من وقت بعيد قوي انت مش ممكن تتخيله اساسا، من 1492 مع كريستوفر كولومبوس وفي رحلته لامريكا الجنوبيه، واللي بالمناسبه كتب عنها كتاب كامل بالتفصيل وبيوثق كل حاجه. المهم بيقول لك ان في يوم 13 سبتمبر سنه 1492 البوصله بتاعته ابتدت تتصرف بغرابه وهو في منطقه مثلث برمودا، وكانت بتتغير بشكل غريب جدا، يعني بالليل تكون حاجه وفي النهار تكون حاجه. والمفروض ان انت طالما انت ماشي على منطقه معينه البوصله بتاعتك تكون ثابته. ومش بس كده، قال لك برضه ان مستوى البحر كان مرتفع وانه كان بيشوف ضوء غريب ووصفه بانه زي ضوء شمعه كده في وسط الامواج. والقصص الغريبه كملت، وفي سنه 1606 سفينه انجليزيه كبيره وكانت بحموله 150 راكب اتحطمت في مثلث برمودا بعد مواجهه عنيفه مع الاعاصير. وبالرغم من ان سبب اختفاء السفينه دي واضح والناس كلها عارفاه، لكن هي سابت طابع نفسي اثر في الناس من ناحيه القصص اللي بتسمعها عن مثلث برمودا، وطبعا باقي القصص الغريبه اللي بتتقال. ويقال ان قصه السفينه دي هي اللي الهمت شكسبير ان هو يعمل مسرحيه العاصفه، واللي بيشير فيها شكسبير ان منطقه مثلث برمودا دي ملعونه. وفي سنه 1881 سفينه رايحه من مدينه ليفربول لمدينه نيويورك، وبالصدفة بيقولك ان الناس اللي على السفينة اتصادفوا بسفينة تانية، بس الغريب في الموضوع ان ما كانش عليها اي حد. بس التقارير اللي خدوها عن الموضوع ده بتقول ان في اختلاف عن ايه اللي حصل بالظبط. بس بشكل عام الناس اللي على السفينة قالوا ان في 3 افراد من طاقم السفينة بتاعتهم حاول يروح على السفينة التانية. حصلت عواصف كبيرة جدا وفصلت ما بين السفينتين، والموضوع الاغرب ان هم يقابلوا نفس السفينة تاني في تاني يوم، وبس لما يبصوا على الطاقم بتاعهم ما يلاقوش ليه اي اثر. ولكن لو عايز تعرف الوقت اللي فعلا مثلث برمودا بدأ ياخد فيه اتنشن كبير قوي من الناس، هو فبراير 1918، وهي واحدة من اكبر السفن البحرية الامريكية اليو اس اس سايكلوبس، واللي كان عليها اكتر من 300 شخص متجهين من البرازيل لميريلاند، واللي كانوا بيعدوا بالظبط على مثلث برمودا. ولكن في الحقيقة السفينة عمرها ما وصلت، بالرغم من ان سفينة سايكلوبس كانت مجهزة بشكل كبير جدا، الا انها عمرها ما بعتت اي استغاثة، وحتى لما جم يدوروا عليها ما لقوش ليها اي حطام. وفي 1941 سفينة تاني للقوات البحرية الامريكية اليو اس اس برودايس، وفيها 58 راكب وحمولة حديد اختفت. وبعديها بشهر كمان سفينة بحرية تاني اختفت وكان عليها 61 راكب. والقصة الاشهر عن مثلث برمودا لغاية دلوقتي بين الناس هي سنة 1945، وده لما مجموعة من طيارات الحرب العالمية الثانية كانوا بيعملوا تمرين لمدة 3 ساعات فوق جزيرة جراند باهام، واللي المفروض كانوا يطيروا وبعد كده يرجعوا لقاعدتهم الجوية تاني. ولكن الطيارات دي عمرها ما رجعت، وفضلت حالات الاختفاء دي تتكرر تاني وتالت ورابع. سنة 1948 طيارة اختفت وكان عليها 25 راكب و6 من الكرو وما سابتش اي اثر. وفي سنة 1949 طيارة برضو من نفس النوع اختفت وما سابتش اي اثر، وده اللي خلى الناس تنتبه ان بجد في حاجة غلط. وفي الخمسينات والستينات بدأت كتب تنزل تحاول تفسر ايه اللي بيحصل بالظبط، وبعد 10 سنين ينزل كتاب ذا برمودا تراينجل، يعني مثلث برمودا، واللي بدأ فيه الكاتب تشارلز بيرلتس يتعمق فعلا في ايه اللي بيحصل بالظبط في منطقة مثلث برمودا، وانها مش مجرد اعاصير وجو سيء وخلاص، لا، المنطقة دي فيها حاجة كبيرة وفي الواقع حاجة اكبر من اللي احنا متخيلينه بكتير. وهو ما كانش خايف انه يستكشف عن نظريات الحضارات القديمة والطاقة اللي سابتها الحضارات دي واللي بتأثر على منطقة مثلث برمودا لغاية دلوقتي. الثقوب السوداء، نظريات التمزق في الزمكان، حاجات بتشد السفن والطيارات وتبلعها في بطن الارض، كل الاسباب اللي بتوضح لنا سبب الاختفاءات الغامضة اللي بتحصل في مثلث برمودا. طبعا انت صدقت كل الكلام ده صح؟ بص انا مش بلومك، كلنا بنحب القصص الغامضة دي اللي ملهاش تفسير، اللي ممكن تكون اسطوره محدش فاهم ايه اللي بيحصل ومحيره للعالم كله. فعلا الموضوع بدا بشويه اختفاءات وحوادث لغايه ما وصل لبلورات وفضائيين جايين ينقذوا البشر اللي عايشين على الارض من الخطر النووي، ومغناطيس بيشد الحاجات تحت الارض. لكن كل الكلام ده فيستك. واحب اقول لك ان مثلث برمودا
مش مثلث برمودا. وخليني اشرح لك ازاي. الطبيعي ان احنا على مدى العصور والسنين القديمه كنا بنستخدم الورق هو الحاجه اللي احنا بنكتب فيها المعلومات بتاعتنا والملاحظات بتاعتنا والى اخره. فزي ما تقول المدى الاستيعابي بتاعنا كان محدود نوعا ما. ولكن دلوقتي الزمن بيتطور واحنا دلوقتي بنستخدم التليفون والكمبيوتر وحاجات كتيره قوي عشان نسجل المعلومات بتاعتنا. بمعنى اصح النطاق بتاع المعلومات وسع، ومع اتساع القدره على استيعاب المعلومات والملاحظات على فتره زمنيه طويله لغه عربيه كتير كده، صح؟ طيب من الاخر انت تقدر دلوقتي تشوف كل الحوادث اللي حصلت في اخر كام سنه بضغطه زر واحده، والاف الحوادث دي هتبقى تحت ايدك. فليه ما نعملش كده؟ ولو جينا دلوقتي نبص على الحوادث اللي حصلت في اخر 20 سنه مش هنلاقي فيه اي حاجه خارجه عن المألوف. ده حتى منطقه مثلث برمودا مش مصنفه انها من اخطر 10 محيطات في العالم. واكدت احصائيات جديده من غفر السواحل الامريكيه ان الحوادث اللي بتحصل في منطقه مثلث برمودا ما تعتبرش عاليه مقارنه بالمناطق الثانيه اللي في العالم، وان 1.8% من رحلات السفن اللي بتحصل في العالم كله بيكون فيها حوادث واختفاءات ملهاش اي تفسير. فالشيء ده طبيعي. ومن حوالي 9000 سفينه اللي عدوا على منطقه مثلث برمودا في اخر 20 سنه حادثتين بس اللي حصلوا. 0.2% من السفن اللي عدت على مثلث برمودا عملوا حوادث، وده اقل بكتير من المعدل الطبيعي. اتضح ان الموضوع مش خطر قوي زي ما انت كنت فاكر. وانا حتى بعد ما سرشت على الموضوع وفهمت اللي بيحصل فعلا استعجبت، اللي هو بجد يعني الواحد كان بيسمع بس سيره مثلث برمودا عينيه بتلمع، وتكتشف في الاخر ان احنا كل اللي كنا فاكرينه ده طلع كده. وفي الاخر مثلث برمودا يعتبر لغز مصطنع او اسطوره، بس هي دي الحقيقه وده اللي المفروض نكون عارفينه دلوقتي. وانت ممكن تعترض على الكلام ده، بس ده مش كلامي، ده كلام ابحاث وانا مش جايب حاجه من عندي. فانت لو عايز تناقشني في الموضوع ده اتناقش بالابحاث في الكومنتات وانا هرد عليك، وانا ما عنديش اي مشكله ان انا اقتنع بكلامك. بالمناسبه هتلاقي الابحاث او المصادر كلها في الديسكربشن، وفي الاخر كلنا بنتعلم من بعض، يعني مفيش حاجه، كلنا اخوات. ولو عجبك موضوع الفيديو وبتحب القصص الغريبه اللي زي دي اتفرج على الفيديو ده وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. انا بشوي مهار واشوفكم في فيديوهات تانية. سلام.